مساء الخير، مساء الورد، مساء العافية عليكم مشاهدينا الكرام، متابعينا عبر شبكة أسود الرافدين الرياضية. مثل ما عودناكم بحلقاتنا ودعمنا للمنتخب الوطني وكذلك المنتخب الأولمبي. اليوم دعمنا المنتخب الوطني ومباراته المقبلة أمام المنتخب الأسترالي. كونوا ويانا في هذه الجولة مع عوائلنا وأهلنا. ويانا. مباراة المنتخب الوطني يوم 1/9 إن شاء الله راح تكون ضد المنتخب الأسترالي الساعة 1:30. إن شاء الله. راح تشوفين المباراة؟ إن شاء الله. المنتخب شنو توقعاتك، يفوز؟ إن شاء الله يفوز. ايش قد يفوز؟ أتوقع 3-2. 3-2؟ إن شاء الله. إن شاء الله. تحبين يا لاعب؟ ولا لاعب، أنا أحب بس برشا. بس برشا. لا. السلام عليكم. سلام. نفوز لا؟ إن شاء الله. إيه. ايش قد نفوز؟ هواية. هواية؟ يلا شنو؟ إن شاء الله، إن شاء الله. دعم المنتخب الوطني نريد. بمناسبة يعني مناسبة مباراة المنتخب امام استراليا، مو؟ يوم 1/9 ان شاء الله. okay. راح نشوف المباراة. إي طبعا، شلون يعني، والله ان شاء الله الفوز للمنتخب واحنا ندعمهم. اكيد. وان شاء الله يعني يبيضون وجوهنا. ان شاء الله. ويعوضون هاي الخروج، لان الحظ ما قعد ويانا احنا بهاي البطولة مال ريو، اي مال الاولمبي، اي يعني ان شاء الله يفوز المنتخب ايش قد يفوز؟ بس مو المهم النتيجه، المهم ثلاث نقاط ونتاهل، وان شاء الله يعني احنا صار لنا هواي نتمنى نصعد كاس العالم. اكيد. فان شاء الله، ان شاء الله يبيضون وجوهنا ونصعد، مو المهم النتيجه، المهم بس نفوز والاداء يعني زين والمقنع. اكو امل ان شاء الله، احنا بيهم وكلهم امل ان شاء الله. اي طبعا، كلنا امل بيهم، ان شاء الله هم يرفعون راسهم مثل ما قلت. شكراً. حبيبي. عليكم السلام ورحمة الله. مباراة المنتخب امام المنتخب الاسترالي، عندنا حمله شجع منتخبك، راح تشجع منتخبك؟ إن شاء الله هذا فخر لنا نشجع منتخبنا العراقي ونفتخر به إن شاء الله من أرض الرافدين، وإن شاء الله النصر العظيم. ان شاء الله. ايش قد تتوقع النتيجة؟ والله إن شاء الله 2-1. والاخت هنا؟ ان شاء الله الفوز، ان شاء الله، ان شاء الله الفوز، يعني ان شاء الله الاعلى، اعلى شيء. ان شاء الله، يلا كل التوفيق لكم. منتخب، مباراة المنتخب امام المنتخب الاسترالي، عندنا حملة اطلقتها شبكة اسود الرافدين الرياضية هي شجع منتخبك، راح تشجع منتخبك؟ اكيد اشجع المنتخب العراقي، اكيد، يعني هذا الشيء ما يقبل غلط. زين، ايش قد نفوز؟ ايش قد نخسر؟ ويا من هو؟ ويا استراليا. ويا استراليا؟ هاي ايش وقت يلعب العراق؟ 1/9 ان شاء الله الساعة 1:30. 1/9، نقول ان شاء الله 2-1. ان شاء الله نفوز. اي يعني اذا يلعبون 2-1، اذا يلعبون يعني. شكرا. شبكة اسود الرافدين تطلق حملة شجع منتخبك، راح تشجع المنتخب؟ طبعا اكيد اشجعهم ونقول لهم رفعوا راسنا، ونقول لهم انه احنا فرحتنا بكم كبيرة، يعني انتم الوحيدين اللي تجمعون كل المذاهب، كل السنة والشيعة وكلهم موجودين ان شاء الله يا رب. الله، والعراق واحد. طبعا العراق واحد اكيد، بس هم لما يلعبون بصراحة كل من ينسى هذا وينسى ذاك، فكل الفرحة تصير وحده. نقول لهم ارفعوا راسنا يا ربي. وين منتخب استراليا راح نفوز؟ والله صراحة احنا قدام فريق قوي، ان شاء الله يفوزوا. شكرا لك. يفوز ان شاء الله. والله ان شاء الله نتمناها 1-0 للمنتخب، بس هو احنا المنتخب راح يكون حس بطعم يونس، فيونس ان شاء الله اللاعبين يكون همته يعني تطوب الاتحاد شوية، مو هنا، لان هذا تعب وجاب لنا فرحه للعراق اللي هي كاس اسيا. الواحد انا من العالم فرحت 3 ايام، والله اخذ عائلتي بالمنصور بالكراده بسبيل يعني شوية النفس. المنتخب يسوي استراليا، ايش قد النتيجة؟ والله ان شاء الله 1-0 ان شاء الله يا رب، ان شاء الله حبيبي، تحياتي. ان شاء الله هم الفائزين. ان شاء الله. ان شاء الله الفوز لنا ان شاء الله، لو 2-1 لو 2-0. السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي الغالي. المنتخب امام المنتخب الاسترالي، احنا عندنا حمله شجع منتخبك، راح تشجع منتخبك؟ إن شاء الله، إن شاء الله فايزين بعون الله. ان شاء الله. إن شاء الله. ايش قد يفوز المنتخب؟ مالنا ان شاء الله. مال اسمه. وايد. وايد. اي هم اللي ينتخبون وايد. 10، 15. كيفك؟ يا لاعب تحبين؟ شو اسمه، اي لاعب. اي لاعب كله. اي. يلا شكرا. اكيد راح اشجع المنتخب، واحنا دائما طبعا نتابع القناة، وشي حلو، يعني العراق قاعد يتطور كلش كلش يعني، والحمد لله. زين، يا لاعب تحبين؟ لا، هاي ما اقولها، ما اقدر. كلهم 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 انطلاقيا، ماكو فرق بيناتهم، ما نفرق ابد، وان شاء الله حبنا لهم ودعائنا لهم ان شاء الله يتوفقون بالاكثر والاكثر، وشكرا. يا قناة. احنا شبكة اسود الرافدين تابع المنتخب الوطني. اهلا وسهلا بك. إيه، توقعات المباراة؟ والله المباراة هي قوية. زين. العراق بس من يلعب خارج ارضه. يستأسد، اسود الرافدين مشهورين يعني. اتوقع يعني فوز العراق 1-0 او التعادل 0-0. المهم هي ثلاث نقاط. ثلاث نقاط شوية صعبة لان ظروف المنتخب العراقي والمباراة التجريبية كانت قليله. زين. ان شاء الله الفوز، ان شاء الله الفوز. نتوقع فوز العراق حتى يفرح الشعب العراقي، لان هذا المنفذ الوحيد، كره القدم بس المنفذ الوحيد الشعب العراقي. وياك شبكة اسود الرافدين الرياضية. وسهلا. منتخبنا الوطني عنده مباراة مع المنتخب الاسترالي. ان شاء الله ربي يوفقهم، وان شاء الله يا رب يلبون طموح الشعب العراقي، لان تعتبر هي الرياضة وخصوصا كره القدم المتنفس الوحيد للجماهير العراقية. هي فرحتنا الوحيدة. اكيد هم اللي يفرحونا، وان شاء الله يا رب ندعي لهم، ان شاء الله يا رب يوفقهم، وان شاء الله يا رب يفرحون. توقعاتك النتيجة؟ والله ان شاء الله توقعها صعبة، بس ان شاء الله امنياتنا ان شاء الله 1-0. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا ربي كل التوفيق. مشاهدينا الكرام، احبتنا المشاهدين، الى هنا نصل الى ختام حلقتنا من دعم المنتخب الوطني. نتمنى من كل الجماهير، من جميع الرياضيين والاعلاميين، مساندة المنتخب الوطني. نعوف لاعب كذا ولاعب كذا، الكل ايد وحده خلف المنتخب، وحمله شجع منتخبك عبر شبكة اسود الرافدين الرياضية. تحياتنا لكم وتحيات كادر العمل، تقبلوا تحياتي انا كرار الحيدر وتحيات زميلي المصور رزاق الربيعي. نلتقيكم بحلقة قادمة ودعم للمنتخب الوطني، والى ارض الملعب.